الأرض نشت فخرها من يدين الرجال، الطيب غيم الرجال وفعلهم بارقة، يكفي ارتوت من كفوفهم شمخين الفعال، لين اصبحت من عطايا مجدهم غارقة، وإن كان للعز نجمة في عيون الليال، للحزم شمس تجي من نصارهم شارقة. لذلك المطلب المنطقي التالي هو حكومة منتخبة. المطلب التالي وسوف يتحقق هذا المطلب عاجلا أم آجلا، رضي من رضي وشاء من شاء وأبى من أبى. مستمرين في المقاطعة وراح ننزل للشارع ونحمل معنا التعديلات الدستورية والإصلاحات حتى على القضاء. راح ننزل للشارع وما راح نقاطع ونقعد في بيوتنا، راح نواصل. وأنا أعطيكم معظم مشاكلنا في الكويت السياسية في الفترة الأخيرة مرتبطة بالأمير. أول أمر انشقاق الشارع الكويتي ما بين مشارك ومقاطع بعد مرسوم أميري. ثاني أمر قضايا المعتقلين، قضايا الذات الأميرية. يعني أنا أستغرب أن الدستور يضع، ما بقول تأليه ولكن تقديس، واستخدم في غير موضعه. قضية أنك أنت الآن تحاول أن تفسر كلام المغردين، كانوا ينوون كذا وينوون كذا عشان تسجن الناس. هذه يا سمو الأمير راح تسجل بتاريخك، هذه يا سمو الأمير راح تسجل بتاريخك. من اللي فرض إرادة الشعب؟ أقلية مجلس 2009 ولا فرضت إرادة الشعب من الشارع؟ طلع الشعب الكويتي فوق 100,000 في ساحة إرادة وفرضوا إرادتهم على أكبر راس في البلد. أول رئيس مجلس وزراء في الكويت تتم إقالته هو ناصر محمد. لما طالبوا الشعب بإقالة ناصر محمد عجز الأبطال وهم قلة 2009 و2008، حاولوا قدر المستطاع أن يطيحون بناصر محمد، ولكن كل الشعب الكويتي تدرون وين سقط ناصر محمد؟ سقط من هنا، من ساحة. وأنا أقول الكلام هذا للشعب الكويتي وتحديدا المتدينين منهم، دعاة طاعة ولي الأمر. قدمنا في مجلس المبطل الأول 44 نائب مشروع بقانون تغليظ العقوبة للمسيء للذات الإلهية وللرسول صلى الله عليه وسلم، ورد الأمير. الآن لو نوصل 44 نائب، لو نوصل 55، خيار الإبطال موجود وخيار الحل موجود، ولكن الشعب عنده خيار، عنده بعد إرادة الله سبحانه وتعالى نفرض إرادتنا بالشارع ونفرض إرادتنا بتراحمنا. اللي طير ما ينورس في حداده، اللي طير ما ينورس في حداده، يستريح ولا يصيح ولا ينادي، يستريح ولا يصيح ولا ينادي، بالخليج الكل عمر في بلاده، بالخليج الكل عمر في بلاده، واليدين العوج تسرق في بلادي، واليدين العوج تسرق في بلادي، من رجاحة عقله